هادشي اللي شفنا اليوم في الرحبه ديال الحولي راه كارثي ديال بصح. راه الحولي مفقود، ما كاينش الحولي ديال 50,000 40,000 تباع اليوم بثمن خيالي. ملي يكون ثمن خيالي راه ثمن خيالي. كتسنى من الناس واش هادشي من المقاطعة اللي داروا لهم على حساب الحولي، من ما يدخلش الدار البيضاء وداك الشيء، منعوا البيع والشرايه ولا من هادي. المهم غادي نشرحوا كلشي دابا في هذا الفيديو، غادي نشرحوا كلشي كيفاش هادشي دابا تراكم بحال هكا. اول حاجة بدات باش بداو بالمواكز، سدوا على الناس المواكز. مول المواكز كي بحال السوق ما كيكونش فيه البيع والشريه بزاف، باش فهمتي، بحال 50% كيتقداو غير من المواكز، كيتقداو من هنا من هنا، بحال كتفرق. دابا لا، دابا من وقع هاد سميتو كلشي ولا غادي للسواق. ما حيدوا المواكز من الدار البيضاء المدن، كلشي ولا غادي للسواق. دابا ملي كتوقف حتى على الشرناق ولا البيع والشراي، كتبيع وتشري معاه، كيجي وحدين ولا اربعة ولا خمسة الناس وراك كيتصنت، كتوصل معاه حتى كتناقش معاه، كيقول لك 90,000، كتبدا عليه حتى لا بزاف، غنعطيك 56 ولا غنعطيك 60، كتململ حتى الاخر كيزيدو، كيقول غنزيدك شوية قضي معانا، كيمشي هذاك الاخر حتى هو كينقز، غنزيدك كذا كذا كذا. واش فهمتي؟ كترون. واش فهمتي كيفاش كترون؟ يعني هو ملي كيشوف العرض الناس جايين عنده، واحد كيتزاد على الاخر وكتزاد في الفلوس، كيشد الحول، كيشوف في الفلوس مزيوده كيشد الحول. هو الحولي شاد وخا يربح بالنص بالنص، ما يطلقش لك الحولي، ما كيقنعوش هاد الناس. حنا مشينا اليوم الرحبه وشرينا لشي ناس وشرينا للعائلة ديالنا. راه هادشي اللي شفنا اليوم في السوق في الرحبه راه ثمن خيالي. راه حولي اللي كنقول لك ب50,000 40,000 تباع ب90,000 100,000. ونعجة تباعت حولية خروفة تباعت ب90,000، وحتى خروفة صاحبي ب90,000 غيعيد بها مواطن، ولا في يعيد بها ب30,000 ولا 25,000، يعيد بها دابا ب30,000. راه هادشي راه بزاف، راه الحماقة الإخوان هادشي. وقلت لك من الطريقة اللي قلت لك هي اللي كاينة. والبيع والشراء ملي كيشوف الناس بزاف، وواحد عنده خروف وواحد واقف عليه 15 واحد، واش هذا غيطلق لك الحولي؟ والله لا طلقوا لك بالرب، ما يبقاش يطلق لك الحولي، صافي كيتغى هو. ولكن ملي كيكون المواكز كيكون الناس فرقه. وحتى اليوم جايين الناس جايين من الدار البيضاء، جايين للشوكه باغيين يدوا الحولي. كيف هي الرحبه؟ فين هي الناس؟ ما كيعرفوش كاع تنين الشوك، سامعني بالسوق ما كانت كتكون فيه صومه حنينه وداك الشيء، كتكون فيه صومه حنينه، كيجيو لي الناس كيتقداو منه، ما فيه شوية الغفلة. ما بقاش شي بلاصة دابا فيها الغفلة اطلاقا، فين ما مشيتي غربا ولا شرقا نفس الثمن ونفس. واخا الدار البيضاء زايدة شوية، في الدار البيضاء زايدة بزاف. حتى الناس في المحمدية راه سمعنا اليوم راه ما لقاوش الحولي كاع. وتتخيل معايا هادشي راه كارثة صاحبي. من الناس غيولي يجي يشري ما يلقاش الحولي، جا ضارب 80 كيلومتر ولا 100 كيلومتر وجاي للسوق وما يلقاش الحولي، راه حشومه صاحبي. راه خاص يديروا لنا شي حل اصاحبي. راه اليوم الناس راه شراو بثمن خيالي، خصوصا اللي عنده غير اليوم مريح غير اليوم، خاصو ضروري يشري ويمشي يترزق على الله، يخدم ولا تابع ولا حوايج. شنو هو غادي يدير؟ غيشدوا الشناقه يحيدوا ليه حوايجو، راه حشومه صاحبي. هادشي اللي كنشوفو اليوم راه الخيال العلمي في الحولي اليوم. خويا الله يدير شي تاوين ديال الخير، هادشي اللي غادي نقول.